وردة في آخر الليل. النار كانت وردة، والليل كان مدينة لا تستطيع النوم. أما الأغنيات فقد تسللت الأماني بينها، وتعلقت أرواحنا بالأمس أو ما قد يجيء. ولا تزال النار واقفة على باب المدينة تأكل الورق المبعثرة من حقائب أضخمت بالذكريات. ولا أزال أنا بريئا من ظنون أشعلت فيها الرحيلة، وغادرت محبوبتي سرا وقالت للبنفسجي ما يقول القلب لي عند الصباح. وهكذا في الليل أشعر بالمزيد من التردد والقليل من التعلق بالنوافذ. ربما لك كل هذا العطر والدفء المباغت، فارجعي من شارع متفرع من شارع وحكاية، وتقدمي نحوي بغصن مورق أو لوزة مفتوحة للشمس، واحتضن انتظاري في صفاء الليل في صمت الوسادة، واغمري قلبي بقلبك، وابدئي معي الحياة بجرأة.